السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا قناة رشيد GZ. مرحبا بكم ومرحبا بجميع الضيوف الكرام. احنا كنتواجدوا الان بملعب ابن بطوطة، بملعب الكبير لمدينة طنجة. هانتم كما كتشوفوا يا اخوان، الاشغال راه كاينه بالليل. هانتم كتشوفوا هنا الفرقة الثانية اللي كتخدم بالليل، الناس راه خدامه حتى بالليل باش يكون الملعب في أبهى حلة بمناسبة كأس العالم للأندية اللي غادي يتنظم في مدينة طنجة. كاينة مدينة الرباط وكاينة مدينة طنجة. حنا كنتمناو أنه يكون في داك الشكل النهائي اللي كيبينوا لينا. هانتوما كتشوفوا هاد غادي يكون به، يعني غادي يكون في دوك نفس الملاعب ديال بايرن ميونخ، ملاعب الكبار. كنتمنوا انه يكون ملعب بمواصفات عالمية، ونتمنوا انه يتحيد هذاك المضمار من بعد وتكون التغطية ديالو، لان الملاعب ديال المغرب كتلقاها دائما ما عرفتش علاش ما كيبغوش يديروا لها التغطية. هانتوما هادو هما دوك الاطارات الفولاذيه، هادو هما الاطارات الفولاذيه. الناس راه خدامه. اي والله يسهل على الجميع وفرصه.